وهي بعنوان لندنية. قال: بالأمس نكشت الورق والذاكرة، واللي معي كانت هنا في داخلي، والصوت بأذني أسمعه أقصى المدينة، موعدي من وين يبدأ شارعي، بعد الشفق لاقيتها عندي أمام السابعة، البرد ساكنها خجل والشوق يلهب أضلعي، لملمتها في خافقي لما الورود اليانعة كانت أمامي تنتفض مهما تقول وتدعي، متناثرة في بعضها تشبه حروف المطبعة، خجلة لطيفة تستحي من ظلها يا سامعي، وأنا أطالعها خجل، وأنا أطالعها شغف كني غريب، وإن معه خجلة لطيفة تستحي من ظلها يا سامعي، وأنا أطالعها شغف كني غريب، وإن معه يا والهة يا غالية يا ملهمة لا تجزعي، هاتي يمينك تسلمي معادل الفرقة سعة، خبيتها في معطفي وضمنتها بالأذرع، فالليل في عز الشتاء والثلج ينفل ما معه، لا تستحيني يا حلا فيني بشوقك ولعي، اشتاق لك وانت معي واحب قامة فارعة ينساب من ثغرك عسل وبيات سبك الأصمعي، وأنا بشاعر مقلتك وخدود حمراء لامعة، يا لندنية غانية طلي براسك وارفعي من شوفتك ما أرتوي، والحسن أنت منبعة فيني ظما شرقي وبي لهفة وعفة يافعي، وتباعدت عاداتنا والقاسيات المانعة، قالت على روميتي خذني وهذا طالعي، شدت حواسي كلها كلماتها المتقاطعة، وقفتها وحضنتها ومسحت آخر مقطعي، وتعانقت نهداتنا دقات قلب المسرعة، ما أقدر أعاند لحظها أو يوم أسكب أدمعي، أو أحتمل نظراتها وعيون نجلة دامعة، كانت قصايد نادرة لمسات حس الشافعي، وافتيتها بالعاطفة فتوى الشيوخ الأربعة، يا ليتني هذا السنة ما زلت طالب جامعي، وانتي معي معشوقتي في نفس تلك الجامعة.